خوتي الرجاويين، السلام عليكم. فيديو جديد، déplacement مكناس بعد غياب طويل. المهم راه عارفين المشكل اللي كان طرا ليا في la chaîne، déjà مشات تقريبا شي 3 شهور. المهم ضاربنا معاها باش نرجعوها، ما كنتش عارف كاع البلانات كيفاش ترجع وكيفاش، ولكن الدراري صحابي وقفوا معايا. تحية لهم بزاف. الدراري مؤثرين. بعدا طه، كنقدم لكم طه ولد دربنا، راه رجل ديال الصحافه، ولد دربنا راه ديما تيهز بيا، هو اللي مديبلاسي معاه حاليا دابا التنقل ديال مكناس. وكنوجهوا التحية للدراري اللي وقفوا معايا فاش رجعنا la chaîne. اسماعيل الصفريوي اول واحد تقريبا اللي اتصل بيا ووقف معايا، وكنقدم ليه الدري صحيبو بهاء، حتى هو كيدير هادشي ال concept ديال الرياضة. بهاء حتى هو كنوجهوا ليه التحية اللي وقف معايا صراحة من A تال Z. صراحة ماشي هو راه ما غاديش ترجع لك الناس. لا الصراحة والله الا مسكين، الله يرحم لهم الوالدين في هاد العواشر، ولا اسماعيل الصفريوي الرجولة ديال لا الدراري الله عمرها دار، وبزاف الدراري كيوقفوا زعما الدراري. حتى عمر، شي عمر الصيري حتى هو عيط ليه تبارك الله. الدراري كاملين، الدراري كاع اللي كنعرف رجاويين، الدراري اللي كيديروا محتوى رياضي. المهم خليكم مع ال déplacement، خليهم مفاجاة. صافي سير اللهم يسر. جينا وجبنا معانا اللي في مجال وعلى الركلة معولين، حالفين بربي واليوم راه في سطا دايرين، خضرا وبيضا عزيزة السيلتيك toujours معاك زاين، شافونا العديان وقالوا على سلامتك. وصلتي مزيان، فطرتي بعدا؟ هو هذاك. والله الا بخير الحمد لله. كاين زوين اخويا، ولكن اخويا المشكل كاين البرد. لا كاين السميق، لا راه الشك لابس اللعيبة ديال الشمال. البرد اخويا، ولكن شوف كل خير ان شاء الله. ان شاء الله اللهم يسر. المكانة كاع يطيرو وعلاش الناس غيرو، الحكومة تعرفنا الرجلة رحنا نديرو، كندير خلايا جور تحكم لي على البابور، روما ولا بولون اسكتلندا راني ملون، رجاوي زواني جبدلات العقلية، حبي روح اللي قالي. بعد مباراة هيتشكوكية ريمونتادا. المهم مبروك علينا الرباح. سبحان الله رانا فاش كنديبلاسي راه فعل الخير على الفريق ديالنا، وان شاء الله ديما نبقى نجي مع الدراري هادو راه فيها الخير تا هما، الصحافة ديالنا. ايوا مبروك علينا الجراد وطريق السلامة للجميع. هادشي اللي كاين، راه باقي الجمهور راه باقي شادينهم في ال terrain، ضروري داك البروتوكول ديال ساعة المكان ساعة ونص. بصح كان غيتسحروا بحال غيتسحر بنادم هنا ولا في الطريق مع الشتا والبرد، محطة الاستراحة تيسدوهم. المهم الجراد، نضرب لكم موعدا في حلقة قادمة ان شاء الله. الله يعاونكم.